حبايب القلب. طبعا كتير كتير مشتاق لكم، مشتاق لتتابعوني. اصلا ما في لعبة انه مثل خلق مثل البشر. اليوم انا لقيت هاي اللعبة رح نجربها، اسمها Need for Speed. اهم شي لا تنسوا تحطوا like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وقبل ال like والاشتراك صلاة سيدنا محمد. رح نقطع المقطع شوي صغيرة. طبعا حبايب رح نشوف انه اذا هاي اللعبة بتتحمل او لا. شوفوا ما شاء الله لعبة جميلة وممتازة وإن شاء الله بتعجبكم على طول، لأنه رح نضل مستمرين لهالمقطع. بسم الله رح نحط cancel. راح أحط yes. يلا يلا باشر يا أخوي، نضل ننتظر يا أخوان، ما عاد تزعلوا. يلا يا جماعة ضل شوي رح نصل لهالنقطة. انطروا يا جماعة، حاولوا انطروا وتحملوا، لأنه كرمال نقدر نحمل. يلا يا جماعة رح نصل شوي ورح نلعب هاي اللعبة. بلشنا، يلا خلينا نباشر. بلش شوي. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. يلا حبيب، شو ناطر؟ ما بعرف من وين الصوت يا جماعة. يلا يلا ايش ناطر حبيب؟ يا والله انطروا شوي يا جماعة لبين ما اتحمل. وهاي يا جماعة كمان بيعطونا معالم اللعبة إذا اجوا الشرطة. يلا هلا حنبلش. يلا بسم الله. يا جماعة ما حاطين فيه ما حاطين هون، هو طول بس يمشي قدام. هو بس حنمشي قدام، ما حنمشي قدام. والله يا شباب هاي نص أمريكا نحن حبايب. يا أخوي ضربنا حادث، امشي على طرف، لازم والله شاطر. كشفناهم كشفناهم. اتبعوني يا جماعة، بس كشفناها هاي. هاي الأماكن يمكن ولاية كاليفورنيا أو نيويورك. تا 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 تا. لو طول بالك لو. Morso King. Well, well, what do me we have here? Here, just another nobody body decoration a royal race. Okay. Go green, go earn a name for yourself before messing with the big boys, or else you. Next time, I want be so courteous. Courteous. Good riddance. Forget about him. Lose the hate and meet to back at me garage, my garage, oh sorry, and don't scratch my car. So you time small fry if there is a next time. هلا راح اتسابق مع هذول. الشرطة هلا عم تطاردنا كلياتنا لأنه بس عم نتسابق. أمريكا دولة قانون، مو دولة شي. احنا رح نهرب من الشرطة يا جماعة، احنا مالنا هاربين. مو حاجة الشرطة، احنا نهرب. لعنة الشيطان مع الشرطة عم بيطاردونا يعني يا جماعة. هاي إجبار بيطاردوا، إجبار الشرطة بتطارد. نحن بأمريكا، وين؟ إيه أمريكا في قانون. سكر الطريق بوجه الضباط، الله يهديهم بس. يلا يا أخي يلا، فتحت الطريق أنا لوحدي. لك شايف أنا مين قدي. يلا وقع أمي. يلا يا الله يا سلام، مسابقة الشرطة، أنا أفتح الطريق. ها طب يا إنسان من الشرطة يطلع، بس منه بضل السيارات. إذا خسرت معناتها حيلقطوك وأنت مانك عرفان كيف. يلا الله يدبرنا، الله يكون فتح الطريق الحمد لله. Yes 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 yes، وأخيرا أنا تجاوزت عن الشرطة غير عم يطارد. يا وأنا كمان عم أطارد، ماني عم ضل. يمكن يحطونا كلياتنا بالسجن، ما في حدا مضمن حدا. بس حبيبي شايفين كل السيارات باللعبة دوج. اللعبة ما شاء الله سليمة وحلوة، يعني ما هي إنه مثل غير ألعاب. هي قالت لي إنه روح حطها بالجراج تبعي، يعني مشان نخلص من الشرطة يا جماعة. راح نقطع المقطع تبع الدعاية. اللعبة. ذهب حلو، كله واحد ما بيأثر. إيش السيارة؟ خلص روح بقى، ما بدي لا صناديق ولا شي. خلص روح هلا. نشوف إيش فيها الصندوق. من فايق الصبح يا جماعة. نحط continue game. This must be your lucky day that I know blueprints for a car. Now let's go build in it in your garage. Oh, and if you want more blueprints, parts, and materials, check out the black market later. يلا خليكم معي يا جماعة. أنا يا جماعة أنا جديد بأمريكا، لا تفكروني قديم بأمريكا. رح اقطع المقطع مرة تانية. هلا يا جماعة احنا بنوصل النقطة، هاي السيارة عم تلحقنا من محل لمحل، قصدي لا السيارة بتلحقنا الدار مضطرة. يلا يلا يلا، يعني لا يا جماعة، يعني جد الموضوع طبعا الأخوان بفلسطين بالنصر القريب يا جماعة، والله في بزعل لما راحوا بهالحرب. ادعوا لهم بالنصر، الله ينصرهم وينصر بلدنا الحبيب سوريا والسودان والعراق وأفغانستان إن شاء الله والنصر القريب. إذا وقفت على النقطة الحمراء، قصدي الإشارة الحمراء، حتلحقك الشرطة، أو حتلحقك الشرطة عفوا. جماعة يعني نحن مباشر رايحين هون. لا لا قشطة يا عمي ما بعرف. الله يعين ويساعد. ايه شو. واهم شيء ما تنسى تحطوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وسلام، الجرس وسلام.